اتصال ومداخلة عندنا. حياكم الله، من ويانا؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدنا، عندي سؤال. نور، عاودتي الاتصال نور؟ كميل الشمري. طيب، تفضلي بسؤالك، تفضلي بسؤالك، نسمعك. الصلاة واجب علي؟ الصلاة واجبة علي؟ انت قد عمرك؟ عمري 12 سنة. عمرك 12 سنة، صلاة واجبة عليك؟ سمح سيد، عندك سؤال؟ أنا ولد. ها. كميل، اسمه كميل. كميل، اسمك كميل؟ إيه. ما شاء الله. اي صف عمو، اي صف تروح الان؟ أول متوسط. اول متوسط، حبيبي. أول حبيبي. متوسط. حياك الله يا كميل، شكرا لاتصالك. استمع لسماحة السيد، راح يحاكيك. شوف حبيبي كميل، قرة عيني كميل، انت ولد ما شاء الله، استوك جاي تبلغ، انت الان يسموك شنو؟ يسموك في طور البلوغ. والرسول الاعظم صلى الله عليه واله، تدرون رسول هو نبي الاسلام، بعد يومين هم ميلاد الرسول، ايش قال لنا؟ قال لنا انه اذا تردون اولادكم يطلعون خوش ولد، يطلعون خوش اوادم، علموهم ان يصلوا وهم عمرهم 7 سنين. علموهم يصلون وهم 7 سنين. يعني امر رسول الله صلى الله عليه واله ابائنا، قال يا اباء اولاد.